فإذا خليني أشوف ال lower flange. طيب خليني أدخل على ها اللي فيني أدخل التعريفات اللي أنا بدي إياها. ممتاز. طبعا حتى ال upper flange وفينا أعرفه من هون، وفيني ال buckling أعرفه من هون، وحول Y وحول Z كلهم من هون. ماشي. طيب lower flange، هلا هاي زملاء بدها فهم، تعتمد على الفهم مو حفظ. هذا ال beam خلينا ناخذ، ماشي، هذا ال beam وهذا ال beam، يعني ال main beam. لاحظوا انه هو مسنود عمليا بنقطة البداية، الجناح السفلي تبعه، كونه مسنود مرتبط مع ال column، وعند تلته إذا بتتذكر المسافة كلها 4.8، هون 1.6 وهون 1.6 وهون 1.6، فهو على تلت المجاز، تلتين المجاز، ثلاث أتلات المجاز، وصفر المجاز. مظبوط؟ فهو مسنود إذا من هاي النقطة. فأنا فيني آخذ هون define manual، فيني آخذ real، يعني أنا بعرف طوله هو 4.8، فيني أحط مثلا 0، 1.6، 3.2، 4.8. هون لازم أكون أنا بعرف الطول. طيب إذا ما بدي أوجع راسي وفي عندي أطوال مختلفة، باخذ نسبي relative عند 0، 0.333، 0.667 هي تلتين، هاي 1. مظبوط؟ طيب في add automatic، ليك انه انا لما عم بضيف القيود، شوف خليني ارجع شوف كيف عم تتوضح عنا. اول شي 0 اعطاني في قيد بالبداية، طيب حطيت 0.333 اعطاني قيد تاني، شو لاحظتوا؟ 0.667 اعطاني قيد ثالث، طيب 1 اعطاني قيد رابع. جدا واضحة يعني هالقيد هو عمليا ال beam اللي جاي من هون قيد لي الجناح، بالأخص إذا بيكون ال section قريب من بعضه، يعني بيكون الجناح السفلي لل secondary beam جاي مع الجناح السفلي تماما على نفس الارتفاع لل main beam. طبعا إذا كان ال section هذا تبعه قليل، يعني لاقى ال main beam بمنطقة هون ما نزل الجناح لهون، لا يعتبر تقييد. ماشي؟ لكن أنا اعتبرت إنه هذا الجناح كأنه واصل لأسفل الجناح، يعني الجناح السفلي تبع ال secondary beam واصل للجناح السفلي تبع ال second تبع ال main beam. طيب هون فيني عندي option تاني، فيني add point where adjoining elements are located، يعني هذا كمان مهم وبفيدني. يعني أحط لي نقاط، خلينا نشوف هاي شو، خليني أروح أفعلها add point مثلا where adjoining elements are located، إنه أنا هون ال adjoining elements عندي هون وهون، فحط لي نقطة هون، نقطة عند البداية ونقطة عند النهاية. ممكن كمان باعتبارات ثانية يعتبر لي إنه هاي نقطة send، يعني كمان عند ال secondary beam، عند ال secondary beam هذا نقطة send. يعني فيني عندي هون at the point where the internal nodes are located، أنا حطيت مثلا عقد داخلية، وين في عقدة داخلية بحط لي عندها support. هاي اعتبارات أنا فيني أفرض اللي بدي إياه. At points where bending moment equal zero. ممتاز. هاي شو يعني؟ أنا كمهندس عندي هذا ال beam مثلا بالحالة الثانية اللي ما قمت بعملية تحرير العزوم، هذا ال beam أنا طبعا في عندي هاي مخطط العزم، هاي مخطط العزم، مظبوط، هاي مخطط العزم. فأنا فيني أحدد exactly النقطة هاي اللي بنعدم فيها العزم بصير في صفر، بحط عندها support، بحط عندها support. فهاي النقاط ماشي، كثير بيكون شكلها يعني إنه هي هيك بكون استعرضت أنا جميع الأفكار. ليك وين حط لي إياها هو. لاحظتوا كيف؟ لاحظتوا كيف حط لي إياها إنه هون ممكن العزم يساوي الصفر، قيد لي إياها من هون. طيب فهي عملية جدا سهلة بسيطة وممتعة يعني. وهيك نرجع نحن عرفناها بهذا الشكل. okay طيب. new هاي save. okay، خليني اخذ new secondary. طيب buckling اتفقنا بال beam بيمات ما عليهم buckling. طيب ال upper flange لنفس السبب هو مسنود من الأعلى، ما في عليه أي عملية تحميل فتل جانبي. طيب ال lower flange هذا ال beam يا شباب، شوف لاحظوا هذا ال beam وهذا ال beam وهذا ال beam بس مرتبط بالبداية وبالنهاية، فهو عمليا طوله وبيساوي الطول الحقيقي، طوله بيساوي الطول الحقيقي. طبعا فيني أعمل هون يعني release، عملية تحرير للعزم، ماشي، فبيطلع هو مقيد بس بالبداية وبالنهاية. فأنا فيني آخذ ال lower، أخذ القيمة هاي إنه هو متمفصل. طبعا لما أخذ عملية التحرير، إذا ما أخذ عملية التحرير فهو عمليا موثوق من الجهتين. واضح؟ خليني أعتبر أنا على ما أتذكر إنه قمت بعملية التحرير له هذا ال beam، خليني أخذه متمفصل، يعني العزم هون صفر والعزم هنيك صفر. okay، خليني هسه ناخذ هاي النتيجة. تذكروا معي، بنطالع النتيجة وبنطالع شكل الوصلة، وبنرجع بنحط اعتبار تاني إنه هون عندي أنا ما في عندي release للعزوم، ونشوف شو النتيجة. خلينا نتعلم نحن، نناقش كل الحالات الممكنة معنا. طيب، فإذا اعتبرت إنه في release للعزوم، okay. limit deflection هاي يمكن ما استعرضناها بالليمت الأولاني، هلق بنرجع. هلق هون البيمات رح آخذ أنا من الحمول الحية موجودة عندي، الأحمال الحية. okay، deflection from live load، save. خليني ارجع لهاي main، فوت لهون، اخذها من ال live load، غالبا حسب الكود تاخذ من ال live load. طيب هاي close. شو ضل عندي يا شباب؟ ما ضل في عندي شي، ضل اسناد. طيب وقف عند ال new column. okay، خلينا نلغي ال local axis، توقف بهاي المنطقة، نعلم، فوت على المجموعات، هاي ال columns. 1 ل16، مش الحال. تمام. طيب ناخذ البيمات الرئيسية اثنيناتهم. هلا هذا ال main beam 17 ل18، هاي apply، هاي ال main beam، هذا وهذا، ها مع release، هاي بدون release، بدون تحرير العزوم يعني. هاي apply. طيب خلينا ناخذ secondary beam، ناخذ هاي secondary beam، جميع البيمات هاي. هاي اللحظة البرنامج فهم كويس كيف عم نشتغل، فهم كيف آلية عمل الأعمدة، كيف آلية عمل ال secondary beam، كيف آلية عمل ال main beam. هلأ فيني أدخل أنا على التصميم وأنا مطمئن إن شاء الله 100% إنه هاي العملية تبعي ضبطت كل ال parameters الخاصة بال member type.